الأبحاث تتمثل في كوني أنا عندي وثائق تدين بعض الأشخاص في معتمدية جندوب الشمالية بجندوب اختلاس وتلاعب في أموال الإدارة. معناها مشيت للوالي وأعطيته الوثائق اللي عندي اللي في حوزتي. في الليل مع حكاية 7 هكا بتاع العشية تجيني المعنية بالأمر اللي هي زوجها وخوها، يطالبوني يسمعوا اللي أنا سلمته معناها الأوراق وما نعرفش شكون اللي حكى لهم شو طلبوا مني باش نعطيهم الوثائق اللي عندي. قلت لهم أنا ما عنديش حتى شيء وسلمته للحاكم الولاية. تعرضت لاعتداء لفظي والكل. نهار الخميس مشيت للسيد وكيل الجمهورية، عملت عريضة. نهار السبت تزيد تلم معناها مجموعة من أقاربها وتهجموا عليا في الدار، أنا وبنتي وأمي وحدنا في الدار. سكروا على أمي وبنتي الباب من داخل وأنا برا معناها تعرضت للأذى. باش ضربوك؟ أول ما تضربت في رقبتي، ما نعرفش بآلة حادة، ما نعرفش شنو بالضبط اللي ضربوني بها. تويك مازلت الإقامة نتاعي طول شوية لأني مضروبة في رقبتي، ساس ظهري، العمود الفقري، ساقي ما نحركهمش، عندي ضربة زادة في راسي.